السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، وكما وعدتكم اننا غادي نكملوا الفورماسيون ديال لارافيل 6، ولاني ما غاديش نكملها بلا لارافيل 6، غادي نكملها بلا فيرسيون 7. وهذا الشيء علاش درت هذا الفيديو باش نوريكم كيفاش يمكن لكم تميغريو من لا فيرسيون 6 vers la version 7. اول حاجه غادي تمشيو معايا الدوكيومونطاسيون ديال لارافيل، لو سيت اوفيسيال هو laravel.com دوكيومونطاسيون، اي ابخي تكليكيو على برولوج. هنا غادي تكليكي على upgrade guide. دونك هنايا تلقى upgrade into 7 from 6، وغادي تتبعوا هاد الدوكيومونطاسيون تو طونتي، غتاخديكم تقريبا ليستيماسيون اللي دايرين هي 15 دقيقه. الوغ انا غادي نحاول ندير لكم هاد الابجريد ميم سي غير في 5 مينوت. انا نوريكم كيفاش تختصروا الوقت. تبعوني يلا، عطيكم مفيد ان شاء الله باذن الله، طريقه سهله بلا ما تصدع راسك مع هادشي كامل. غادي نوريك كيفاش غادي دير. انا قاري هادشي هذا كامل، وحاولت انني نلخص لكم هاد الابجريد غير في واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي انستركسيون تو سامبلومون. سي با لا بين تقرا هادشي كامل، انا غادي نلخص لك كلشي هادشي هذا بجوج ولا ثلاثه ديال لي انستركسيون. يلا، اول حاجه غادي نديرو هو اننا نمشيو نبدلو لو نون دو دوسي. الوغ انا كنت ديجا خدام بان دوسي، الوغ ندير لكم واحد ال اس. عندي لو دوسي ديالي سميتو لاغا 6. اول حاجه غادي ندير نبدل السميه ديالو فيغ لاغا 7. كلكم تسميو اللي بغيتو، انا غير بغيت نحاول انني ما نبقاش نفس لو دوسي ديالي لاغا 6، غادي نبدلو نغينوميه بلاغا 7. دونك يسوفي انني نستعمل لا كوموند سويفونت موف ان في. لو نون ديال لو دوسي ديالي هو لاغا 6، غادي نبدلو نغينوميه بلاغا 7. انتر. دونك ls هو لاحظوا معايا تبدل لو نون ديالو لاغا 7. غادي نتبوزيسيونافي بالشانج ديريكتوري سي دي. دونك لارا 7. غادي نحاول نحل هاد لو دوسيي في الفيس كود دوت انتر باش غادي نتاكدوا بان ايفيكتيمون حنا خدامين بلا فيرسيون 6. اول حاجه يمكن لك ديرها هو انك غتمشي للكومبوزر دوت جيسون، وغادي تمشي تقلب على الريكواير وتشوف لا فيرسيون انستالي هي لا فيرسيون 6.2. وكاينه طريقه واحده اخرى هو انك تستعمل لانفيت دو كوموند. باش دير لانفيت دو كوموند دير php artisan dash version، ولا دير غير لابريفياسيون dash v. فوالا دونك تعطيني لا فيرسيون 6.16. سا مارش امبيكابل. اول حاجه خاصك تاخذها اون كونسيديراسيون هي لا فيرسيون PHP مينيمال، يعني انت خاص يكون عندك او موان لا فيرسيون 7.2.5 انستالي عندك في لا ماشين. الوغ باش تتاكد غادي دير php dash v وغيعطيك لا فيرسيون ديالك. انا مثلا عندي لا فيرسيون 7.4.3، يعني ما عنديش حتى شي مشكل. يعني الا كانت عندك اون فيرسيون قل من لا فيرسيون 7.2.5 راه سا مارش با. حاول تانستالي اون نوفيل فيرسيون. انا انستالي ليكزومبل، دونك غتمشي ليكزومبل تقلب على ليكزومبل وتانستالي لا ديرنيير فيرسيون على حسب لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندك. انا عندي مثلا ويندوز هي لا فيرسيون 7.3 ولا 4.3. الا كان عندك لينكس هي لا فيرسيون 7.4.3، وكاين حتى لا فيرسيون كومباتيبل مع الاو اس اكس. هذه من جهه. ثاني حاجه غادي نديرو هو اننا نحيدو هادشي كامل، ما غاديش نسوقو ليه. واحد الحاجه تري امبورطونت، الناس اللي هما ديجا خدامين بلا فيرسيون 6 وخدامين بالاوثنتيفيكاسيون راه كانوا انستاليو هاد الباكيج ديال لارافيل يو اي. الوغ سوا اكزيكوتي هاد لا كوموند او لا نوريكم طريقه واحده اخرى. الوغ اول حاجه غادي ندير انا هبط لتحت كاع وبلا ما نقرا هادشي كامل. هادشي الا بغيتو تقراو راه مزيان، ما بغيتوش تقراو سي با لا بين. نوريكم كيفاش غديروا. غتمشيو للجيت هاب ريبوزيتوري كاينه هنايا، كليكيو عليها وغادي تاخذوا لو فيشي كومبوزر اللي عندكم هنا في هاد جيت هاب ديالهم كومبوزر دوت جيسون. وغادي ناخدو جوج ديال البلايص، ردوا البال مزيان اشنو غادي ناخد. ناخد الريكواير وناخد الريكواير ديف حتى لا فيرغول، ندير كوبي وغادي نمشي نبدلها بالكومبوزر اللي عندي. راه بدلنا الريكواير وبدلنا الريكواير ديف. فوالا هذه اول حاجه. ثاني حاجه قلنا خاصنا نانستاليو لا دوزيام فيرسيون ديالاش، لا دوزيام فيرسيون ديال اليو اي. نعاود نرجع لكم نشوفوها مزيان لان تري امبورطونت ويقدر تسبب لكم في مشاكل، سيرتو الناس اللي مانستالين لا فيرسيون 1. الوغ انا نرجع لكم شويه الفوق. هادي دونك ناخذ هاد لا لين
وغادي نزيدو في لا بارتي require لانه في لا فيرسون 6 كنتو تانستاليو في لا بارتي require dev. شوفوا شنو تيقول لكم هنايا، تيقول لكم require dev portion of your applications composer file. قال لك هنا you should move it to the require section. يعني الناس اللي هما كانوا انستالينو في لا بارتي وديكلاري في لا بارتي require dev خاصكم تطلعوا لا بارتي require. بوسكو انا ما كانش عندي هنايا غادي نحاول، واخا كان عندي لانه في لا فورماسيون اللي عندنا في البرايت كودين خدينا اون كونسيديراسيون لا فيرسيون 1. alors d'abord غادي نحاول انستالي لا فيرسيون 2. دونك الا الناس اللي عندهم ديجا يحاولوا يبدلوا غير لارافيل يو اي يحيدوها من لا بارتي ريكواير ديف ويطلعوها ريكواير ويمونسيونيو لا فيرسيون اللي قالوا لنا اللي هي لا فيرسيون 2.0 على هذا الشكل هذا. ضروري نديرو دوبل كوت وهنايا لا فالور تاع دوبل كوت لان سي ان كود بريسك جيسون. سي با بريسك جيسون مي سي جيسون، هي الاكستنسيون جيسون. انجستري هادي اول حاجه غادي ديرو. ثاني حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نمشيو للاب ونمشيو اكسبشنز هاندلر وغادي نبدلو واحد لا كلاس باش نبدلو اكسبشنز باش بترو ترو. غادي نهبط لتحت غادي نحيد هاد اكسبشن وندير تروبل. هي غادي نلاحظوا بان تامبورطات اوتوماتيكمون. غادي نحيد هاد اكسبشن كاريمون وفيما كاينه تروبل او لا اكسبشن نعوضها بتروبل على هذا الشكل هذا. مثلا هنا تنانستونسيو ان اوبجي تسمى لانجيكسيون دو ديبوندونس تي اكريو ان اوبجي من هاد لا كلاس. دونك هنايا انا بدلت اكسبشن بتروبل لا ميم شوز هنايا وهنايا. هذا لوبجي بون يمكن لكم تخليوه بنفس السميه تروبل داكشي هو هذاك. نلا نبدلو غير هنايا عاوتاني ونبدلو هنايا تو سامبلومون مبقاوش يستعملوا هاد لا كلاس. انا حنا حيدناها هنايا يوز اكسبشن عاودناها بتروبل. دونك هادي دوزيام اوبيراسيون اللي خاصنا نديرو. اذا رجعتو للباكيج دو جيسون غادي تلقاو بانهم ولا عندنا واحد الباكيج اللي سميتو الفروت كيك لارافيل كورس باي ديفولت في لا بارتي ريكواير. الناس اللي تيخدموا ديجا بالاي بي اي وباش يبغي يكومونيكيو دو سيستيم اونتر باش يكومونيكيوهم بيناتهم خاصهم ضروري ياكتيفيو الكورس. دونك هاد الباكيج تياكتيفي الكورس في لارافيل. دابا راه ولا انتيغري باي ديفولت هو في لا بارتي ريكواير. غير هو الناس اللي عارفين ديجا هاد الباكيج هذا تيزيد لكم اوتوماتيكمون ان فيشي في الكونفيك. الوغ لو دوسي كونفيك تلقاو هنايا ان فيشي سميتو الكورس. والدليل على هذا الا رجعتو الريبوزيتوري ديالهم اللي عندهم في جيت هاب بون غادي نرجع باردون فوالا نرجع لهنايا غادي تلقاو بان لو دوسي كونفيك par défaut fait un fichier سميتو الكورس config. alors واحد le fichier course.php وهذا هو le contenu اللي غايبان لكم ديال لو فيشي. tout simplement تتمونسيوني لي headers او لا لي ميثودز اللي غادي نالويو. راكم عارفين لي ميثود اللي كاينين بحال الجيت البوست البوت باتش ديليت اكسيتيرا. اوريجينز يعني شكون هما لي زيو ار ال اللي غادي كومونيكي مع لا بي ديالنا اكسيتيرا. دونك هاد لو فيشي هذا مالوغوزمون ما كاينش. دابا من بعد ما مونسونيت كاع لي باكيج اللي بغينا يكونوا عندنا في هذا البروجي وهنا مونسونينا لا فيرسيون بي اش بي مينيمال اللي خاصها تكون عندي وخاصك ضروري كما قلت لك تفيريفي شنو هي لا فيرسيون بي اش بي انستالي عندك. دابا جا الوقت لان انستاليو هاد لي باكيجز كاملين. ملي باش نانستاليوهم نرجعوا لو دوسيي ونديروا كومبوزر. عندكم يتخلقوا لكم مع الناس ديال بي اش بي الناس ديال جافا سكريبت اللي تيديروا ام بي ام. حنا في بي اش بي تنديرو الكومبوزر ودير ابديت وبالتالي غادي فيريفي كاع لي باكيج مونسيوني في لا بارتي ريكواير وحتى في الريكواير ديف وغادي انستاليهم بيان سور الا كانوا مياجور. فوالا من بعد ما تعطيكم هاد الميزاجور اللي دار دونك راه كلشي عندنا دابا سا مارش تري بيان. كلشي تانستالا افيك سوكسي ما كاين حتى شي مشكل. كيبقى لينا غير داك لو فيشي ديال كورس يتاجوتا عندنا في لو باكيج ديالنا اولا في لو بروجي. سوفي انني نيكزيكوتي لا كوموند سويفونت اللي هي PHP artisan vendor to parent publish. هاد لا كوموند هي كاينه عندكم هنايا publish any publishable asset from vendor packages. دونك هنا غادي يحاول ياخذ ليا ان كوبي من لا كونفيغوراسيون اللي كاينه في الباكيج اللي عندها علاقه بالفروت كيك باش ناكتيفي الكورس. دونك يسوفي نيكزيكوتي هاد لا كوموند غيعطيني اون ليست
ديال لي باكيج اللي بغيت نبوبليي c'est-à-dire ياخد ليا كوبي وباش نقدر يحطهم ليا في الدوسي config وبالتالي تيمكن لي نكونفيغوري هذاك لو باكيج بحال تنديروا ليه الاوفررايد لا ريديفينيسيون. alors publish enter عطيني اون ليست انا شنو بغيت بالضبط نبوبليي الكورس. دونك ها هو الكورس اللي مع لا فالور 9 il suffit de taper 9 enter. فوالا ها هو قال لي بانه خدا اون كوبي من لو فيشي course.php اللي كاين عندنا في هاد الباكيج اللي عندي في الفاندر وحطو ليا في لو دوسي config بلو نو فيشي اللي هو course.php تيدار ليه الاوفررايد. دونك الا مشينا للكونفيغ لقاو اجوتا افيكتيمون فيشي الكورس.php نفس لا كوبي اللي كاينه عندهم في جيت هاب. بالتالي دابا ولات عندي اون نوفيل فيرسيون ديال لارافيل عندي في هذا لو بروجي. اول حاجه غادي نديرو نتاكدوا افيكتيمون واش افيكتيمون ولات عندي لا فيرسيون 7. باش نعرفها يسوفي ندير php artisan version انتر. هي 7.2.0. وحتى الا مشينا فين يمكن لي نوريكم هاد القضيه لونسينا مثلا لو سيرفور php artisan serve ما غتلقاو حتى شي مشكل يوتيليز لا فيرسيون 7.4.3 ديال PHP. غادي نعاود نيكزيكوتي لو بروجي اللي كنا خدامين بيه register ou la login غادي نتلوغا sans aucun problème. donc le projet كان عندي خدام بلا فيرسيون 6 et actuellement ولا بلا فيرسيون 7. donc كما وعدتكم ان غادي نكملوا لا فورماسيون ديال لارافيل هي اللي كنا بدينا gratuitement sur la plateforme Bright Coding. غادي نكملوها sous la version 7 ديال لارافيل باذن الله. اوكي دونك اللي باقي ما تسجلش في لا فورماسيون غادي تلقاو له ليان اللي هو brightcoding.teachable.com وغتلقاو هنا لا ليست ديال كاع لي فورماسيون ديالنا منهم انجولار سيمفوني رياكت جي اس فورماسيون برو جيت هاب سيمفوني اي غادي تلقاو لارافيل 6 اللي هي gratuite هي فري اي واحد يمكن ليه اكسيدي ليها وغادي يكون بيان سور لاكسي فالابل غير تقريبا هاد الشهرين ولا 3 شهور. دونك حاولوا انكم تدخلوا لو ماكسيموم بوسيبل انفيتيو لي زامي ديالكم تما الا كنتو باغينهم بيان سور يستافدوا كما تستافدوا نتوما. اللي باغا شي فورماسيون وحده اخرى هما لي فورماسيون بوسكو دابا كاين بروبليم ديال كورونا والناس باش يستافدوا لو ماكسيموم بوسيبل لانه جالسين دابا في تيورهم و سي لوكازيون انكم تعلموا شي حوايج اللي غيفيدوكم في حياتكم. حاولت انني ندير لكم اون ريدكسيون ديال 50% على نابورت كيل فورماسيون كاينه في لا بلاتفورم. il suffit انك تكليكي بوغ اشتي اون فورماسيون وغادي تدخل ان كوبون اللي بارطاجيتو معكم اللي هو ميفان. غادي نوريكم ليكزامبل. ملي تكليكي على لا فورماسيون بور اشتي هذا هو الثمن ديال الفورماسيون. يسوفي انك دير اد كوبون و لو كوبون هو مي افيك اندرسكور فانز ابلاي. غادي تابليكا نقص الثمن ديالو ب50% وبالتالي غادي تشري ب29.50. نتمنى تستافدوا من هاد لا بلاتفورم اللي فيها فريمون دي فورماسيون بالدارجه المغربيه. يعني الناس ديال المغرب الناس ديال تونس الجزائر يمكن لكم تستافدوا لو ماكسيموم بوسيبل من هاد البلاتفورم. الحمد لله راه الناس مسجلين بزاف وراه تيستافدوا. تبارك الله عليكم. كان معكم محمد إبراهيم. السلام عليكم.